منوعات الراديو، حصريات درامية. بسم الله. فتحت الجلسة. القضية الأولى. القضية جاهزة يا سيادة الرئيس، وجلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. سيد الرئيس، حضرات السادة المستشارين، إن واقعات هذه القضية توضح لنا كيف تتحول فرحة العمر إلى صدمة العمر، وكيف تصبح أحلام المستقبل كوابيس في الواقع. لذلك لزام علينا أن نستقرئ أوراق التحقيق لتنبئنا بما احتوته حسب تسلسلها على النحو التالي. انت بتطلب مني المستحيل يا طارق. المستحيل هو ان تبقى في مسافة بيني وبينك ومش قادر اقرب منك. اذا كنت بتعذب ايراد فانا بتعذب 24 ايراد. وليه نرضى بالعذاب لما انا وانتي نقدر نعيش حياتنا ونتمتع بيها؟ انت مش بتقول ان في واحد صاحبك في الخليج هيبعت لك عقد عمل؟ المسألة دي ممكن تاخد وقت، والوقت محسوب علينا. خلاص نتحمل شوية لحد ما يجي لك العقد وتسافر لشغلك. عاوزاني اسافر كمان من غيرك؟ خلاص اول ما يوصل لك العقد وتضمن السفر قابل بابا ونكتب الكتاب واسافر معاك. من غير شبكة؟ من غير مهر؟ يا عليا ما انت عارفة ظروفي كويس. بصراحة يا طارق انا مش مقتنع بالجواز العرفي ده مؤقتا لحد الظروف ما تبقى في صالحنا، واروح لوالدك واطلب ايدك واتجوزك شرعي ورسمي ونعيش لبعض العمر كله. ما تضغطش عليا يا طارق ارجوك. عليا انا بحبك، انت اول واخر انسانة في حياتي. علشان خاطري اجل الكلام في الموضوع ده لبعدين. عندك فكرة بتعذب قد ايه لما بسيبك بعد ما بنتقابل؟ مش اكتر مني صدقني. خلاص بقى مفيش داعي نشوف بعض لحد الظروف ما تتحسن، واقدر اقدم لك الشبكة والمهر واجهز لك الشقة كمان. يعني هو يا نتجوز عرفي يا ما نشوفش بعض. يا عليا هو احنا اول اللي هيتجوزوا عرفي ولا اخرهم؟ لا طبعا، بس مشاكل الجواز العرفي دي كتير. ايوه كتير، لان اغلبها مبني على الغش، لكن لما يتم الجواز على ثقة وحب ملوش حدود تفرق كتير يا عليا. يعني انت مصمم؟ انا عرضت عليكي كل الحلول وانت اختاري بقى اللي يريحك. طبعا انت ضامن ان صاحبك هيبعت لك عقد العمل في الخليج مش كده؟ طبعا ضمنه زي ما انا ضمنك. ولما نتجوز عرفي مش هنحتاج شقة نتقابل فيها؟ دي محلولة. طب هتأجر شقة مفروشة يعني؟ لا مفروشة ايه، ما انت عارفة الظروف، بس دي مش مشكلة وهدبرها. بس انت قولي وافقي. لا دبر انت الشقة الاول وبعدين اقول لك ولا لا. اتفقنا. اخيرا افتكرت ان لك خاله وجد زورها. والله انت في بالي على طول، بس الظروف هي السبب. ظروف ايه يا طارق؟ ده من يوم امك ما قطعتني محدش كان بيطل عليا غيرك، تقوم تقعد 6 اشهر ما تورينيش وشك. من الساعة دي هلزقلك كل يوم والتاني هكون عندك ومش لوحدي. انت وامك؟ لا امك دي ما تدخليش بيتي بعد اللي حصل. انا ما بتكلمش عن امي دلوقتي. امال ايه؟ انا بتكلم عن عروستي الجديدة. الله، انت طلقت اماني؟ هطلقها لانها زهقتني في عيشتي ومنكده عليا من يوم ما اتجوزتها. طب مش يمكن الجديدة تطلع نكدية زيها؟ لا يا خالتي، لا دي زي النسمة وبتحبني قوي وبتموت فيا ومطوعاني في كل حاجة. وامك موافقة بقى على كده؟ امي ايه؟ لا امي ما تعرفش حاجة خالص ولا اماني تعرف، والكلام ده سر بيني وبينك ومش عاوز مخلوق يعرفه. وهو اللي بيزمر بيخبي دقنه يا طارق؟ مؤقتا يا خالتي لحد بس ما اظبط اموري. وعروستك تعرف بقى انك متجوز اماني وعلى ذمتك؟ لا يا خالتي ما تعرفش، وحسك عينك تجيبي لها سيره لحد ما اخلص من اماني واطلقها. وهو انا هشوف عروستك فين عشان اقول لها ولا احكي لها؟ ده انت الوحيده اللي هتشوفيها. مش فاهم بصراحه بقى يا خالتي، الجوازه دي مش هتتم الا اذا انت وافقتي. انا وافق عليا يا طارق؟ توافقين انا وعليا ننزل عليكي ضيوف 2-3 في الاسبوع؟ يا نهاري، انت عاوز مراتك وامك ياكلوني؟ ايه بس اللي هيعرفهم بسرنا مع بعض يا خالتي؟ طارق الله يخليك. إيه؟ خلينا عايشه كده بطولي وفي خير شري. ابوس ايدك ما تقفليش باب الامل الوحيد اللي مفتوح قدامي. هو انا بقول لك اتجوز ولا طلق؟ ما تعمل اللي تعمله يا اخي، انت حر. خالتي انا لو ظروفي تسمح اني اجر شقه مفروشه نتجوز فيها كنت اجرت. ده يا دوب مرتبي والقرشين اللي باخدهم من امي كل شهر بيكفوا اماني وطلباتها. وناوي بقى تتضيف عندي انت وعروستك لحد امتى؟ شهر ولا 2 بالكتير يا خالتي. واهلها هيوافقوا على الكلام ده؟ اهلها مين؟ ده احنا هنتجوز عرفي في السر لحد ما اظبط اموري. طب والعروسه موافقه تتجوزك من ورا اهلها؟ طبعا موافقه، لانها بتحبني وبتموت فيا. موافقه؟
موافقة بس بشرط. ايه هو؟ مش هدخلكوا بيتي إلا لما أشوف عقد الجواز. اتفقنا كده تبقى اتحلت. لا، أنا أفضل إننا نأجر شقة مفروشة أحسن. ده مرتبي ما يكفيش إيجار أوضة مفروشة مش شقة. طارق، أنت كده بتضغط عليا كتير قوي. استحمليني لحد ما تفرجي عليا، وبعد كده هعوضك عن كل اللي نفسك فيه. وعد؟ وعد. خدي امضي بقى على عقد الجواز العرفي ده. أنت اللي كاتبه؟ لا، ده واحد محامي صاحبي، وصممت إني أروح له علشان العقد يبقى قانوني. والشهود مش لازم 2 شهود؟ امضي انت بس، وانا هخلي 2 اصحابي يشهدوا عليه بعد كده. لا، انا سألت واحدة صاحبتي متجوزة عرفي برضو، وقالت لي لازم الشهود يشوفوكي ويعرفوكي ويمضوا قدامك علشان العقد يبقى حسب الشرع ما بيقول. يعني لازم صاحبتك دي تعقدها؟ هو انا مطلوبش منك طلب الا لما تعترض وتتضايق. لا يا حبيبتي، انا مش متضايق، انا بس ملهوف عليكي لاني بحبك وبموت فيكي وانت عارفة. خلاص، قابل صحابك اللي هيشهدوا على العقد، ولما تتفق معاهم على ميعاد كلمني على الموبايل علشان نتقابل ونمضي كلنا قدام بعض. غالي والطلب رخيص يا حبيبتي. طيب أفندم. حسونة موجود، انا طارق صاحبه. أخويا عنده شغل وما بيرجعش إلا بالليل. ده انا عاوزه ضروري. تقدر تروح له القهوة على الساعة 8-9 وتقابله. عارف القهوة اللي بيقعد عليها؟ عارفها طبعا، بس انا أنت إيه؟ انا مش مصدق انك اخته. هكدب عليك يعني؟ لا، اصل بصراحة حسونة ما جابليش سيرة ابدا ان عنده اخت جميلة قوي بالشكل ده. ده بس من ذوقك. متجوزة؟ ولا مخطوبة. في مدرسة ولا في الجامعة؟ لا، أنا بشتغل بياعة في محل البيت بيتك، عارفه؟ عارفه طبعا. في حاجة؟ لا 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 لا. ليه؟ أصلك بتبصلي قوي وعمال تبحلق فيا. لا مفيش، عن إذنك. بالسلامة. انت مفيش حاجة وراك في الدنيا دي الا البنات والستات. الله، مش كله بالحلال. ايوه بس ده ظلم لنفسك وظلم لغيرك. هو انا جاي لك القهوة توعظني يا حسونة؟ الله، مش صاحبي حبيبي ولازم انورك. يا اخي انا بحب الدنيا وبحب الصنف كله، وعمري ما غصبت واحدة وقلت لها لا حبيني ولا اتجوزيني. ولا عاوزني ابقى زيك؟ ايه بقى اللي مش عاجبك فيا؟ مش متمتع بحياتك ومغمض عينك عن الدنيا ومصدر لها الطرش. انت عاوزني بقى زيك وفي الاخر اغني زلموه. ومين قالك بقى ان انا بغني زلموه ولا هغنيها في يوم من الايام؟ خلاص يا عم خلاص، انت حر في نفسك. طب نتقابل امتى علشان تمضي على العقد قدام عليا؟ شوف انت فراج فاضي امتى وانا تحت امرك. فراج في جيبي، وقت ما اقول له تعالى هيجي. انت يناسبك امتى؟ يعني سفارة سمس كده العصرية يعني. خلاص، بكرة العصرية هاجي لك القهوة هنا ونخلص المأمورية دي. ماشي؟ انت عارفني ما بحبش الظلم وبكرهه جدا، وهعمل المشوار ده عشانك، بس مرة تانية ما تعملهاش. يحلها الحلال في المرة الجاية. سلام. متزوقة كده ورايحة على فين؟ ايه يا بابا، مش قايله لك ان فرح صاحبتي وزميلتي في الشغل النهارده؟ ومبدرة كده ليه؟ ده احنا العصرية. اصل هروح لها عند الكوافير واطلع معاها على الفرح. ماشي، بس ما تتأخريش بالليل عشان تلاقي مواصلات تركبيها. لو اتأخرت هاخد تاكسي او اي حد من قرايب العروسة هيوصلني. الأحسن تيجي بدري. هحاول يا بابا، بس لو ما قدرتش ما تزعلش مني. أنا مش هزعل يا بنتي، أنا على البهدلة، مش عاوزك تتبهدلي وانت راجعة. ما تشغلش بالك، أنا مش صغيرة وبعرف أتصرف. خلاص وانت حرة. انت متأكد انك رايح فرح صاحبك؟ الله، ايه يا اماني، ايه انتي ما وراكيش حاجة تعمليها وهتعمليني شغلتك يا ماما؟ اصلك يعني متشيك كده على الاخر، ولا عريس في ليلة دخلته يا اخي. يسمع منك ربنا. بتقول ايه؟ ده انا كنت اشرب من دمك لو اتجوزت عليا. لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين يا عقربة. اذا كنت انا عقربة
فانت تعبان. اللهم اخزيك يا شيطان. عن اذنك ما توسعي من سكتي كده. قلقانه منك. وغلاوتك عندي. يوم ما هتجوز عليكي هقول لك قبلها. طب غور من وشي غور. ادي عقد الجواز يا خالتي اهو، ها، وانا وعليا والشهود ماضيين عليه. ها اطمنتي؟ مبروك عليكم وربنا يسعدكم. بصراحة أنا مكسوفة منك قوي يا طنط. ليه يا بنتي؟ ده انتوا متجوزين على سنة الله ورسوله وبالحلال. خد يا ابني، خد عقد الجواز بتاعك اهو. انا خلاص اطمنت. لا خليه معاكي لا يضيع مني. وخدي كمان نسخة العقد اللي مع عليا بالمرة وشيليهم معاكي. اديلها الصورة عليا. طب ليه؟ ما أنا شايلها معايا. خايف لو شلتيها في البيت تقع في ايد ابوكي، ولو شلتيها في الشغل ممكن تضيع منك. عند خالتي أأمن وأحسن. اتفضلي يا طنط، ادي صورة العقد اهي. اسمعي، اعتبر البيت بيتك يا علي وما تتكسفش مني. باختصار انتوا اصحاب البيت وانا بقى ضيفة عندكم. متشكرة قوي يا طنط. ربنا يخليكي ليا يا احلى خالة في الدنيا. حكايتك ايه الايام دي يا عليا؟ في ايه بس يا بابا؟ ايام كتير ترجعي متأخرة من الشغل، وايام تانية تخرجي بعد الظهر وتتأخري بالليل، ولما اسألك تقولي لي المواصلات. هيكون ايه بس غير المواصلات؟ انا قلبي بيقول لي ان في حاجة مخبياها عليا. حاجة زي ايه بس يا بابا؟ هو انا لو عارف كنت سألتك ولا قلقت؟ احلف لك بايه يا بابا ان مفي حاجة مخبيها عليك خالص. مش مصدقك ولا هصدقك. انت من شهر واحد بس كان حالك غير الحال دلوقتي. طب اعمل ايه؟ تأخيري بعد مواعيد الشغل مش بايدي، وانت عارف المواصلات. وخروجي يوم ولا 2 في الاسبوع بعد الظهر بيبقى سببه اني مخنوقة وعايزة انفس عن نفسي. امتى بقى تتجوزي وارتاح من همك؟ خلاص بقيت هم يا بابا. لما تخليني اقلق منك بالشكل ده تبقي هم وغم ونكد كمان. متشكرة قوي يا بابا. يا رب يا رب جيب العواقب سليمة يا رب. كل يوم والتاني يجيلي يا متغدي يا متعشي، ولما اسأله أكلت فين يقول لي كنت عند خالتي وكلت عندها. صدقيه يا أماني، طارق بقاله فترة كده رايح جاي علي. ما انت عارفة أنا عايشة بطولي في الشقة، وهو الوحيد في العيلة اللي بيسأل عني ويرد عليا النفس. أهو وصل أهو. ايه ده؟ انت عطشاله مفتاح شقتك ولا ايه؟ وليه لا، ده أنا اللي مربياه. مساء الخير. مين دي يا خالتي؟ دي عليا بنت جميلة جارتي، ساكنين في الشارع اللي ورانا. الله، طب وعطشالها مفتاح شقتك ليه؟ ما انت عارفة بقى، عشان ساعات ببقى راقدة وعيانة وبتيجي تخدمني وتشوف طلباتي. يا دي المصيبة. عليا ليلو. لا بقى، ما انا لازم افهم. ايه ده؟ والعياذ بالله. اماني انت ايه اللي جابك هنا؟ مين دي يا طارق؟ انا بقى مراته يا حبيبتي. حضرتك بقى تطلعي مين؟ ده اللي كنت عاملة حسابه وخايفة منه. ما ترد. مين دي؟ انا مراته عليا. انا بقى مش هسألك اتجوزتها ازاي وليه، لكن اللي يهمني دلوقتي ان انت تطلقها. سامع بقول لك ايه؟ سامع. انت طالق يا عليا. يبقى انا لما قلت لك انك ظالم ما كدبتش. الله، هو الجواز ده مش اسم ونصيب يا عم؟ انت اتجوزتها عشان تتمتع لك يومين معاها، وعشان كده اول ما زنقتك اماني طلقتها، وده بقى الظلم اللي بعينه. لعلمك بقى انا ممكن ارجعها لعصمتي في اي وقت، وعليا مش هتمانع. عليا بتحبني. ما ظنيش ترجع لك. ماسك لها زلة تخليها ترمي نفسها في البحر لو حبيت. وايه هي الزلة يا طارق؟ لما كنا بنختلف بيت خالتي في ساعة صفك، فاهمني؟ كنت بصورها وهي لابسة قمصان نوم مفتوحة، وخدت لها كمان شوية أوضاع تكسر مناخيرها لو زرجنت معايا. صدق بالله انت مش راجل. الله، في ايه يا حسونة؟ مش مراتي وحلالي، ما صورهاش ليه يا جدع؟ طارق، احنا طول عمرنا اصحاب، بس من الساعة دي انا لا اعرفك ولا عاوز اعرفك. طب اقعد واهدى بس يا عم. سيبني امشي من هنا، انا مش طايقك.
مش هرجع لك، وعاوزة كل الصور اللي صورتها لي في بيت خالتك. ده آخر كلام عندك يا عليا؟ هتسلمني الصور والأفلام إمتى؟ ارجعي لعصمتي وأنا أحرقهم قدامك. مش هيحصل. طب خلينا أصحاب وسيبك من الجواز. أنت فاكرني إيه؟ واحدة من إياهم؟ أنا بحبك ومش هسيبك. ما تحلمش يا طارق. مادام بقى الحكاية خسرانة، يبقى لو عاوزة الصور تديني مرتبك كل شهر لمدة 2 سنين، وعلشان أضمنك بقى يا حبيبتي هتمضيلي على إيصال أمانة وعلى بياض. موافقة ولا مش موافقة؟ موافقة. طارق ما ادانيش صور. ازاي؟ ده حلف لي انه ساب الصور معاكي وقال لي اجي اخدها منك. كذاب في اصل وشه. طب اديني صورة العقد العرفي اللي اديها لك تشيليها معاكي. طارق خد العقدين. طب انا مش فاهمه هو بيعمل فيا كده ليه؟ ده انا صدقته في كل حاجه، صدقته انه مش متجوز، وصدقت ان ظروفه صعبه، وطوعته في كل حاجه. ما هي الواحده لما تتنازل عن كرامتها لدرجه انها توافق يصورها صور زي دي، يبقى الراجل لما يمسح بيها الارض لا تصرخ ولا تعيط. طب قولي اعمل ايه؟ انت ما تستاهليش اجاوبك ولا حتى افكر اساعدك، وانت حره معاه. وبعدين هو انت كل يوم والتاني هتنط لي هنا في المحل ولا ايه؟ ما انا قلت لك نتقابل في مكان تاني وانت اللي مش راضي. انت مش خايف من اخويا حسونه؟ هو احنا هنعمل حاجه غلط؟ ده جواز وعلى سنه الله ورسوله يا ميرنا. يا نهار ابيض. إيه؟ مدير المحل عمال يبص لنا قوي. وبعدين خلاص انا همشي دلوقتي وهستنى لما تخلصي شغل، هاخدك معايا ونروح اي كافيتيريا نقعد ونرتب امورنا. موافقه؟ موافقه. فين المرتب؟ النهارده اول الشهر. ايه ده؟ انت جاي لي الشغل تعملي فضيحه؟ ايدك على المرتب، انا مش فاضي. جبت الصور؟ ها؟ مفيش صور لما اضمن تنفذي الاتفاق كام شهر كده ورا بعض. وانا مش هدي لك المرتب الا لما اخد الصور والافلام كده. طب انا هخليكي تقولي حقي برقبتي عليا. ساكته ليه؟ ما تنطقي. انت اقول ايه يا بابا؟ قول انك حطيت راسي في التراب. عملت فيك ايه عشان تروح تتجوزي في السر وتخلي جوزك يصور الصور ديت؟ غلطة عمري يا بابا، غلطة عمري، ومستعدة ادفع ثمنها. قبل ما تدفعي ثمنها لازم اخليه يدفع الثمن. انتم مالكمش غير حل واحد بس، هو الاكل. صدقني انا لا مشيت معاه ولا في اي حاجه بيني وبينه. كدابه. طب احلف لك بايه بس عشان تصدقني؟ عاوزاني اصدقك واكدب الناس اللي شافوكي اكتر من مره مع طارق؟ بينك وبينه يا ميرنا انطلي. قلت لك مفيش حاجه. كدابه. جوزك عرف من ورايا يا ميرنا؟ انطلي. والله ما حصل. لا حصل، وانا هعرف كل حاجه بنفسي، ولو اتاكدت قولي على نفسك يا رحمن يا رحيم. تفتكري مين اللي قتل طارق؟ وانا اعرف منين بس يا سيادة الوكيل؟ انت مش مراته؟ اكيد عارفه كل اسراره. لعلم سيادتك بقى انا اخر من يعني اسراره كلها كانت بره البيت. بره البيت مع مين يعني؟ مع اللي كان بيلوف عليهم واللي كان بيتجوزهم عرفي وانا نايمه على وداني، وما بسمعش عنهم الا لما بتحصل له مشكله. طيب كلميني على المشاكل اللي سمعت عنها وعن اصحابه. هقول لك يا سعاده البوليس. مين اللي قال لسيادتك انه كان متجوز بنت عرفي وصورها صور خليعه؟ بس في شهود على كده. لا يا بيه، دول كدابين. الانكار مش مصلحتك. وانا اللي قتلته؟ امال مين اللي قتل؟ معرفش. طب امضي على اقوالك. اخر مره شفت فيها طارق كانت امتى؟ ليه يا بيه؟ هو حصل حاجه؟ طارق اتقتل يا حسون. ايه؟ وفي ناس شافته معاك قاعد على القهوه قبل الحادث. انا شفته في القهوه وكان بيكلمني عن صور مراته اللي بعتها لابوها. انا بصراحه زعلت منه قوي وكلمته كلام خشن. وبعدين شرب قهوته وقلت له يروح لابو مراته يصالحه ويطلب منه الجواز من بنته حسب الشرع يعني، ويسيبه بقى من حكايه العرف دي، لان العرف ده ظلم. عندك فكره المجني عليه اتجوز كام واحده عرفي ومين هم بالظبط؟ هي واحده بس اللي اعرفها ومضيت على عقد جوازها العرفي،
وهي دي صاحبة الصور اللي بعتها لأبوها عشان ما رضيتش ترجع لعصمته، وغيرها معرفش. طب امضي على اخوالك يا حسون. اللي جاني البيت يسألني عن طارق، وكان الشرار طارق من عينيه. لما أخدت واديت معاه في الكلام فهمت منه إن طارق لف على أخته الصغيرة وعاوز يتأكد تتجوزها عرفي من ورا منه ولا لأ. وانت كنت فين ساعة الحادث؟ بعد ما مشي حسونة رحت أزور واحدة جارتي اسمها جميلة ساكنة في الشارع اللي ورانا. منوعات ولما الراديو، رجعت حصريات درامية. سايح في الدم جوه الشقة، ولما صرخت وصوت الجيران بلغوا البوليس. في حد غير حسونة يعرف ان طارق كان بيتردد عليكي؟ أماني مراته الأولانية، وعليا اللي اتجوزها عرفي، والجيران طبعا. انا مضطر افتش الشقة تاني، او يمكن نوصل لدليل يعرفنا على القاتل. اتفضل يا بيه، الشقة تحت أمرك. يا سيادة الوكيل، القاتل واحد من اتنين، يا اما والد عليا يا اما حسونة. طيب خد اطلع على تقرير الصفة التشريحية وانت تعرف مين اللي قاتل. حاضر. التقرير بيأكد ان القاتل واحدة ست، بدليل اثار الروج اللي الطبيب الشرعي لقاها على شفايفه. واللي عندهم الدافع للقتل بعد حصرهم 3: مراته الأولانية أماني، وعليا، وميرنا. وعشان نحدد واحدة منهم لازم دليل، والدليل يا سيادة المقدم محتاج مجهودات في البحث والتحري، وده اللي لازم أعمله، وهبدأ بعليا. تاني ما أنا سابها وقلت لك يا سيادة المقدم إن لا أنا ولا بنتي لينا أي علاقة بطارق ده ولا نعرفه. برضه هفتش الشقة. مفيش داعي يا سيادة المقدم، أنا هعترف بكل حاجة. وهكذا يا حضرات المستشارين اعترفت المتهمة بقتل المجني عليه عمدا مع سبق الإصرار. اتصلت بطارق وقلت له نتقابل في بيت خالته ونتصالح، لأن بابا طردني من البيت بعد ما شاف صوري اللي بعتها له. وفعلا رحنا شقة خالته، ولحسن الحظ ما كانتش موجودة، وابتدينا نختلف بعض. وأول ما اتمكنت منه رحت قتلاه بالسكينة اللي كانت في شنطتي. كانت فرصة عمري، أيوة كانت فرصة عمري لما لقيته نام بعد ما خرجت من الحمام. ولو ردت فيه الروح دلوقتي هقتله تاني وتالت ورابع. وقد تأيد اعتراف المتهمة بشهادة الشهود والتحريات، ولذلك ولكل ما سبق تطالب النيابة بتطبيق أقصى عقوبة على المتهمة، والأمر مفوض لعدالتكم. الحكم آخر الجلسة. محكمة. الحكم بعد الاطلاع على مواد الاتهام والمادة 17 من قانون العقوبات، وسماع مرافعة النيابة والدفاع وشهادة الشهود والمداولة قانونا، حكمت المحكمة حضوريا على المتهمة علي توفيق سعيد بالأشغال الشاقة المؤبدة نظير ما نسب إليها. رفعت الجلسة. محكمة. بسم الله الرحمن الرحيم. فتحت الجلسة. نقضي على القضية رقم 1. القضية رقم 1. جلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، إن هذه الجريمة المنظورة أمام عدالتكم اليوم إنما هي نتيجة للابتعاد عن الأخلاق الحميدة والفضائل، فهي أثر من آثار الانسياق وراء صور الانحراف والرذائل التي كثرت إلى حد ما في الآونة الأخيرة، والتي تعتبر في الغالب الأعم منها صور غريبة ودخيلة على مجتمعنا الآمن، وذلك على نحو يجعلنا في حاجة إلى وقفة حازمة رادعة، حرصا على الأمن والأمان في هذا المجتمع، وحرصا أيضا على حاضر أبنائه ومستقبلهم وسمعتهم. ولقد بدأت وقائع هذه القضية على النحو التالي. صباح الخير يا ماما.
قصدك مساء الخير يا سامح. الساعة دلوقتي 2 بعد الظهر وحضرتك لسه صاحي من النوم دلوقتي. معلش يا ماما، اصلي نمت متأخر امبارح. ما هي دي الحاجة اللي مزعلاني منك يا ابني، موضوع التأخير بره البيت وأحيانا لوش الصبح. تقدر تقولي بتقضي الوقت ده كله فين ومع مين؟ اصحابي يا ماما، اصحابي، ما انت عارفة بقى الشباب يعني، ودينا بنقضي وقت الفراغ اللي عندنا. ما هو انت يا سامح لو كنت قبلت الوظيفة اللي خالك جابها لك كنت هتلاقي حاجة تشغلك، وساعتها كنت هتنام بدري عشان تقدر تروح شغلك الصبح بدري. اوه، وظيفة ايه بس يا ماما؟ هو انت بتسمي دي وظيفة؟ يعني انا بعد سنين الدراسة دي كلها لحد ما اتخرجت من الجامعة اشتغل في وظيفة ب200 جنيه في الشهر؟ ده يرضي مين بس؟ ده انا باخد مصروفي منك بس 600 جنيه في الشهر يا ماما. ايوه يا ابني، ابوك الله يرحمه سايبنا مستورين والحمد لله، لكن الوظيفة على اي حال مركز وقيمة، وبكرة مرتبك يزيد ويعلى مركزك. وبعدين انت يعني تقبل على نفسك انك تفضل تاخد مني مصروف على طول كده؟ يا ماما يا حبيبتي، ده بس الفلوس اللي ورثينها عن بابا الله يرحمه بتعمل فوايد مبلغ وقدر كل شهر، غير ريع الارض الزراعية، غير الفيلا اللي احنا عايشين فيها دي. بس يا ابني المثل بيقول خد من التل يختل، ولازم تلم ايدك شوية يا سامح. انا مصممة انك لازم تدور على شغل بشهادة الجامعة اللي معاك دي، يا اما تروح تباشر الارض الزراعية بتاعتنا اللي في الارياف يا ابني، ويبقى اسمك بترعى ارضك وارض امك واختك، وبالمرة تبعد شوية عن الشلة اللي انت ملموم عليها دي، وتحس ساعتها ان في حاجة لها قيمة شغلاك وبتخاف عليها يا ابني. الارياف يا ماما، الارياف. عارفة يا ماما الارياف دي جمع ايه؟ جمع اريافة. اهو انت كده ما ناخدش منك غير التهريج والكلام الفاضي. لا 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 لا، خلاص يا ست الكل، انا هفكر بجدية في الكلام اللي حضرتك قلتيه، بس يا ريت كده يعني تديني 100 جنيه دلوقتي عشان مصروف الشهر خلص مني، والنهارده حفلة عيد ميلاد واحد من اعز اصحابي، عاوز اجيب له هدية صغيرة كده يعني، وكمان احط بنزين للعربية. خد ادي 100 جنيه. الله يخليك. بس هخصمهم من مصروف الشهر الجاي، واوعى تتأخر بالليل، انا هكون عند اختك، تعدي عليا تاخدني. انت عارف انا ما بحبش ابات بره البيت ابدا. خلاص يا ست الكل، الساعة 12 بالظبط هكون عندك. سوق على مالك يا سامح. حاضر يا ماما. بس انت برضو اتأخرت عليا يا سامح، وانت عارف ان انا بحب انام بدري. معلش يا ماما، ده يا دوب نص ساعة تأخير، انا جيت لك الساعة 12:30، ده انا اول واحد يمشي من الحفلة يا ماما، سايب الشلة كلها لسه هيكملوا السهر للصبح. خلاص يا ماما، ادينا وصلنا. اتفضلي يا ماما. دقيقة واحدة هفتح باب الجراج عشان اجرش العربية واجيلك على طول. ايه ده؟ معقولة؟ في ايه يا سامح؟ شايفة اللي انا شايفه يا ماما؟ خير سيبت ركابي، مش قادرة اتلم على اعصابي، ملبس النضارة. الفيلا يا ماما، باب الفيلا الداخلي مفتوح ونور الدور الارضي منور. هو انت نسيت يا ماما تطفي النور وتقفلي الباب وراكي؟ مش ممكن. كنت رايحة عند اختي؟ مش ممكن ابدا، عمرها ما حصلت. خلي بالك يا ابني، خلي بالك ما تندفعش، ما تخشش الا يكون في حد لسه جوه الفيلا. استنى يا سامح، استنى يا حبيبي، نطلب البوليس الاول. لا يا ماما، انا لازم ادخل اشوف في ايه. لا خلي بالك يا سامح، خلي بالك يا ابني. يا ساتر استر يا رب، يا ساتر استر يا رب. ماما اتسرقنا يا ماما. اتسرقنا؟ الفيلا اتسرقت، كل التحف والانتيكات اللي في الريسبشن في الدور الارضي اتسرقت. طب اخرج بسرعه، مفيش داعي تتحرك جوه الفيلا الا يكون الحراميه لسه جوه يعملوا فيك حاجه. اطلب البوليس. حاضر يا ماما. اطلبه من تليفونك المحمول يا ابني، اطلبه. يا ما قلت لك يا سامح، مفيش داعي تطرد عبده غفير الفيلا، اديك شفت المصيبه اللي حصلت لنا. لو كان عبده موجود ما كانش حد يقدر يدخل الفيلا ابدا. تاني يا ماما، ما انا قلت لك كذا مره ان لما كنت برجع بالليل بلاقيه نايم، وفين لما يصحى، وكنت ساعات بدخل الفيلا ولا يحس بيا، يعني كان زي قلته. واضح يا حضرة الضابط من تقرير شرطة النجدة
ان ضابط النجدة لما اتنقل للفيلا فور الابلاغ وطلع مع سامح ووالدته للدور العلوي ما عثرش على اي شخص، وكمان اكد سامح ووالدته في اقوالهم في المحضر ان الدور العلوي ما اتسرقش منه اي حاجة. ده مظبوط يا سيادة الوكيل، مع ان والدة سامح قالت ان كان فيه مجوهرات ومبالغ نقدية كبيرة داخل دولابها في الدور العلوي، وتبين لها ان ما فيش اي حاجة نقصت من دولابها. بتعرف ده معناه ايه بالظبط يا حضرة الظابط؟ ده معناه ان اللي دخل الفيلا عشان يسرق منوعات كان جاي الراديو مخصوص عشان يسرق حصريات التحف درامية والحاجات القديمة الغالية اللي في صالون الفيلا في الدور الارضي. يبقى اكيد الشخص ده دخل الفيلا قبل كده وقعد في الريسبشن وشاف التحف والفازات واللوحات القديمة وعرف ان قيمتها غالية جدا. بس الشيء المحير يا سيادة الوكيل ان الباب الرئيسي الخارجي بتاع الفيلا ثبت من المعاينة ان ما فيهوش اي كسر، وكمان طبلة الباب سليمة، في حين ان الباب الداخلي اللي بيدخل على الريسبشن مكسور. وده معناه ان اللي دخل الفيلا يا اما كان معاه نسخة من مفتاح الباب الخارجي بس، يا اما انه ما كانش معاه نسخة لمفتاح اي باب ونط من على سور الفيلا، ولما دخل كسر الباب الداخلي عشان يقدر يدخل الدور الارضي اللي فيه الحاجات اللي عاوز يسرقها. بس ده معناه انه خرج بنفس الطريقة بعد ما سرق اللي سرقه، يعني نط من على السور وهو خارج. مظبوط. وده مستحيل، لانه واضح من وصف اصحاب الفيلا للتحف والفازات وباقي الحاجات اللي اتسرقت، وواضح كمان ان ضمنها حاجات تقيلة وضخمة وحاجات قابلة للكسر، يعني صعب جدا ان الحرامي يتسلق بيها السور. مش احتمال ان كان معاه شخص او اكتر بيساعدوه؟ ده احتمال، لكن اللي كسر الباب الداخلي كان يقدر يكسر الباب الخارجي عشان يقدر يطلع المسروقات بطريقة اسهل، لانه لو كان نزل الحاجة من على سور الفيلا كان لازم هيستعين بحد معاه زي ما سيادتك ما بتقول، وده معناه انهم كانوا هيبقوا ملفتين للانظار، وكمان كان من الممكن اي حد من الجيران او البوابين اول مرة في الشارع يكتشف امرهم. يبقى ما زال السؤال المحير بيطرح نفسه، ايه معناه ان اصحاب الفيلا يلاقوا الباب الخشب الخارجي للفيلا مقفول وسليم ويلاقوا الباب الخشب الداخلي مفتوح ومكسور؟ هو ده لغز القضية، لو توصلنا لحله هيساعدنا كتير في التوصل لمرتكب الجريمة. يلا يا بطل ورينا همتك انت ورجالتك يا حضرة الظابط. ايوه مدام صفية، يعني انت ما بتشكيش في حد معين؟ لا يا سعادة البيه. طب تقدري تقولي لي مين معاه مفاتيح الفيلا غيرك انت وابنك سامح؟ مفيش حد تاني. طب في حد بيشتغل عندكم في الفيلا زي خدم مثلا او غفير او جنايني؟ مفيش غير الجنايني بس، وده بيجي يمر على الجنينة مرة أو مرتين في الشهر ومعهوش نسخة من المفاتيح. لكن أيوة، كان عندنا غفير للفيلا اشتغل عندنا كذا سنة، لكن سامح ابني طرده من حوالي 3 شهور. وطرده ليه؟ كان بيقولوا انه مش شايف شغل كويس، وانه لما بيرجع بالليل بيلاقيه نايم. والغفير ده كان معاه نسخة من مفاتيح الفيلا؟ كان معاه نسخة من مفتاح الباب الخارجي بس. اسمه ايه الغفير ده وساكن فين؟ اسمه عبد اللطيف قناوي محمدين، وشهرته عبده، وساكن في عزبة ناحية خرشد كده، وانا كنت محتفظة بصورة من بطاقته. طيب يا ستي اتفضلي امضي على اخبارك. اتكلم يا عبده وجاوب على قد السؤال. هتكلم اقول ليه يا سعادة البيه؟ ده انا سايب الشغل في الفيلا من 3 شهور. بس انت كان معاك نسخة من مفتاح الباب الرئيسي للفيلا. مظبوط يا سعادة البيه، بس انا سلمت نسخة المفتاح للست صفية قبل ما امشي. مش جايز تكون طلعت نسخة مصطنعة على المفتاح قبل ما تسلمه؟ وليه هعمل كده يا سعادة البيه؟ ده انا اشتغلت عنديهم سنين ومحدش اشتكى مني واصل. طب سامح طردك ليه من الفيلا؟ عشان يا بيه انا كنت دايما قاطع عليه. ايوه، حاكم كان بيرجع دايما بالليل متوخر، يعني وش الصبح، ولما والدته كانت هتسأله راجع متى كان هيكذب عليه، بس انا بقى كنت بقول لها على الحقيقة. ايوه، عشان كده كان هيكرهني يا بيه. يعني مفيش سبب تاني يا عبده؟ ايوه يا بيه، ايوه افتكرت يا بيه، قبل ما يكرشني يجي باسبوع كانت والدته عند بنتها،
او يجي العصر تقريبا كده لقيته جاي ومعاه واحدة غريبة ودخل بيها الفيلا. ايوه اني ما قبلتش الوضع ده بيه. وعملت ايه ساعتها؟ بقيت كل شوية خبط عليه او اضرب جرس الفيلا يا بيه، ولما يفتح الباب اعمل حقة ايات وحاج. المهم يا بيه عكرت مزاجه. طبعا يا بيه انا ما اقبلش الحاجات دي واصل. هو انا ايه ده؟ انا راجل حر. ايوه. وكمان الست صفية بيه كانت مستأمناني، فلازم أصون حرمة المكان في غيابها يا بيه. أيوة. المهم ما قعدش كتير هو واللي كانت معاه ومشوا وهم مزمزجين قوي يا بيه. وبعد كده سامع عمل معاك ايه؟ قول لي. بعدها بأسبوع يا بيه صمم انه لازم يكرشني من الفلة، وعمل حجة انه كل مرة يرجع بالليل يلاقيني نايم ومش مخلي بالي من الفلة. وطبعا ده كلام كذب في كذب يا بيه. المهم كرشني يا سعادة البيه. بس ده يا عبده ما ينفيش انك انت الشخص الوحيد غير سامح ووالدته اللي كان معاه نسخة لمفتاح الباب الخارجي للفيلا. أنا يا بيه ما فهمش حاجة من الكلام ده واصل، وما عملتش حاجة خالص، وما عنديش كلام أكتر من اللي قلته يا بيه. نأمر بحبس عبد اللطيف قناوي محمدين الشهير بعبده 4 أيام احتياطيا على ذمة التحقيق، على أن يراعى التجديد له في الميعاد. اتفضل يا حضرتك. يا ترى توصلت الحاجة؟ الحقيقة من خلال التحريات عن عبده الغفير اتولد عندي إحساس إن احتمال كبير ما يكونش هو اللي سرق الفيلا، واللي سرق أكيد كان عارف إن الست صفية وابنها سامح مش موجودين في الوقت ده ومش هيرجعوا قبل الساعة 12 بالليل، والمعلومة دي ما كانتش متاحة لعبده الغفير. عايز تقول ايه بالظبط يا حضرتك؟ واضح من أمور كتير إن سامح شاب مستهتر، عشان كده أنا بشك فيه هو، ولأنه الوحيد اللي كان يعرف إن والدته عند أخته في الوقت ده. لكن سامح معاه مفاتيح الباب الخارجي والباب الداخلي، يبقى ايه الداعي اللي يخليه يكسر الباب الداخلي؟ ممكن يكون عمل كده عشان يبعد الشبهة عن نفسه ويتوه المسألة. تعرف يا حضرة الظابط، أنا بدأت أشك في حاجة معينة مش واضحة في المعاينة اللي قام بيها ضابط شرطة النجدة. لو اتأكدنا منها هتساعدنا كتير قوي في الوصول للشخص مرتكب الجريمة. وهي الحاجة دي يا سيادة الوكيل؟ هتعرف بعدين، بس المهم نتنقل دلوقتي فورا لمعاينة الفيلا مرة تانية عشان اتأكد هل شكي في محله ولا لا. شفت يا حضرة الضابط؟ هي دي الحاجة اللي أنا جيت أتأكد منها. فعلا مفاجأة إننا نلاقي طابلة الباب الداخلي للفيلا سليمة وما فيهاش أي كسر أو إتلاف. تعرف ده معناه إيه يا حضرة الضابط؟ معناه إن الشخص اللي سرق كان معاه نسخة لمفاتيح الباب الرئيسي للفيلا، وكمان الباب الداخلي اللي يدخل على صالون الفيلا بالدور الأرضي اللي فيه التحف والفازات القديمة وباقي الحاجات اللي اتسرقت، وإنه بعد ما انتهى من ارتكاب جريمته تعمد إنه يحدث كسر في الباب الداخلي ويسيبه مفتوح، ده علشان يتوه المسألة ويضفي عليها قدر من الغموض ويخلي الشكوك تبعد عنه. مظبوط يا حضرة الضابط، هو ده اللي كنت بشك فيه وديني اتأكدت. يبقى دلوقتي الشك أصبح محصور في الأشخاص اللي معاهم نسخ من مفتاح الباب الخارجي والباب الداخلي للفيلا. عشان كده عاوزك يا حضرة الضابط تراقب تحركات سامح واتصالاته وكل الأشخاص اللي بيتواجد معاهم والأماكن اللي بيتردد عليها، وتعمل لي التحريات اللازمة. هل هناك جديد طرأ على طريقته في الإنفاق؟ المهم تجمع لي المعلومات اللازمة بأقصى سرعة. اتفضل يا أستاذ، قول لي اسمك وعنوانك ووظيفتك، وإيه المعلومات المهمة اللي خلتك مصمم إنك لازم تقابلني فورا. أنا اسمي أحمد سعد مصطفى، محاسب ومقيم بالفيلا المواجهة للفيلا اللي حدثت فيها جريمة السرقة. وإيه المعلومات بقى المهمة اللي عندك؟ أنا ساعات البيه يوم وقوع الجريمة كنت راجع حوالي الساعة 11:30 بالليل، وما قدرتش أدخل بالعربية بتاعتي جوه جراج الفيلا اللي أنا ساكن فيها، علشان كان في عربية نص نقل واقفة قدام باب الفيلا اللي قصاد الفيلا بتاعتي ومضيقة عليا الشارع، وهو الشارع ضيق أصلا. فنزلت من عربيتي وكلمت السواق بتاع العربية النص نقل علشان يرجع بعربيته ورا شوية أو يطلع بيها قدام، وما شكتش في أي حاجة. لكن لما عرفت تاني يوم إن الفيلا اللي قدامنا اتسرقت بدأت استرجع اللي شفته، وقلت أجي أقول المعلومات دي لسيادتك جاي يستفيد. والعربية دي كان لونها إيه؟ وهل قدرت تاخد نمرتها ولا لأ؟
هي عربية نص نقل قديمة لونها أحمر، لكن أنا ما كتبتش نمرتها لأني وقتها ما شكتش فيهم. يعني السواق ده كان معاه حد تاني؟ أيوة بيه، كان معاه واحد بيجيب حاجات من الفيلا، ولما لقاني بكلم السواق جه بسرعة وقال لي خير في حاجة، وبرضو أنا ما شكتش فيهم لأنهم كانوا بيتحركوا بهدوء، وكمان كانوا الفيلا الداخلي منور، وكان كل تركيزي وقتها على إن السواق يتحرك بالعربية لقدام أو لورا علشان أقدر أدخل بعربيتي جراج الفيلا بتاعتي. تقدر تقول لي أوصاف الشخصين دول؟ اللي أنا فاكره إن السواق أبيض وقصير وبشنب، وكان لابس جاكيت جلد كويس. والشخص التاني اللي طالع من الفيلا وأنا بتكلم مع السواق كان طويل ونحيف بس من غير شنب، بس مش فاكر كان لابس ايه، لكن اللي انا فاكره انه اصلع وفي اثر ضربة مطوة قديمة في وشه ولابس نظارة. وازاي قدرت تشوف اوصافهم دي كلها مع ان الدنيا كانت ليل؟ اللي ساعدني اشوف اوصافهم كويس ان غفير الفيلا بتاعتي لما سمع صوت كلاكس عربيتي نور اللمبة اللي على باب الجراج بتاعنا. شكرا يا استاذ احمد على تعاونك معانا. اتفضل امضي على اخوانك. واضح من تحرياتك يا حضرة الضابط ان سامح في وقت ارتكاب الجريمة كان في حفلة عيد ميلاد واحد صاحبه اسمه كريم، لكن التحريات ما جزمتش بانه راح الحفلة فعلا ولا لا، ولو انه كان راح انصرف الساعة كام بالتحديد كل ده مش واضح. عشان كده انا بطلب استدعاء كريم فورا للحضور امامي بسراي النيابة. قول لي يا كريم، حفلة عيد ميلادك بدأت الساعة كام وانتهت الساعة كام؟ بدأنا الحفلة من حوالي الساعة 8 مساء لغاية حوالي الساعة 2 صباحا. سامح كان موجود بالحفلة ضمن المدعوين؟ أيوة يا فندم، ده سامح من أعز أصحابي وكان زميلي في الكلية. سامح استمر موجود في الحفلة لغاية النهاية الساعة 2 صباحا؟ لا يا فندم، سامح استأذن مني حوالي الساعة 12 مساء وقال إنه مضطر يمشي عشان رايح يجيب مامته من عند أخته وبعدين يروحها. يعني تقصد ان الفترة اللي كان سامح موجود فيها عندك كان من الساعة 8 لغاية الساعة 12 مساء؟ مظبوط يا فندم. طيب يا ريت تفتكر كده اذا كان سامح نزل من عندك خلال الفترة دي وبعدين رجع تاني؟ لا يا بيه، لا ما افتكرش، مش فاكر، بس هو ما نزلش. طب في حد تاني من اللي كانوا موجودين عندك في الحفلة نزل اثناءها ورجع تاني؟ يا ريت تركز وتفتكر كويس. ايوه افتكرت، هو شخص واحد. ايوه صبحي. ايوه صبحي سعيد. هو نزل حوالي الساعة 10 وبعدين رجع تاني بعد حوالي نص ساعة وما قعدش بعد كده اكتر من 5 دقايق واستأذن مني وقال انه حاسس بصداع جامد عشان كده مش هيقدر يرجع تاني. وايه اوصاف الشخص ده اللي اسمه صبحي سعيد؟ هو طويل ورفيع ومربي شنبه وعنده صلعة وبيلبس نظارة نظر. وهل الشخص ده عنده علامة معينة في وشه مثلا او اصابة قديمة؟ ايوه يا فندم، هو عنده في وشه اثر ضربة مطوة او سكينة بس دي اصابة قديمة. سألناه مرة قال انه كان من كام سنة بيخلص عركة واتصاب في وشه. تقدر تقول لي ايه حدود صداقتكم بصبحي سعيد ده؟ تعرفوا من امتى وازاي اتعرفتم عليه؟ احنا لسه متعرفين عليه انا وسامح والشلة من كام شهر كده، وهو ما كانش زميلنا في الدراسة وتعرفنا عليه في سهرة من السهرات. واضح ان انت وشلة الانس بتاعتك دي ماشيين في سكة غلط، ولو ما رجعتوش فورا عن الطريق ده هتخسروا صحتكم واموالكم وسمعتكم، وهتخسروا حاضركم ومستقبلكم، هتخسروا كل حاجة. اتفضل امضي على اقوالك وما تنساش انك تحسن اختيار اصدقائك. نأمر بضبط واحضار صبحي سعيد فورا. صبحي سعيد اخيرا. افتكر مفيش داعي للانكار وتعترف احسن لك. انا هقول على كل حاجة يا سعادة البيه. ما هو مفيش فايدة. يوم حفلة عيد ميلاد كريم واثناء الحفلة انا كنت قاعد قريب من سامح كويس، وحوالي الساعة 9 كده سامح قال لكريم انه هيمشي الساعة 12 عشان هيروح بعربيته يجيب والدته من عند اخته وبعدين يروحوا. فانا فهمت ان مفيش حد في الفيلا بتاعته. وبعد شوية شفت كريم قام يرقص ويغني وساب مفاتيحه والموبايل بتاعه على الترابيزة. اخدت انا المفاتيح من غير ما حد ياخد باله ونزلت
ورحت بسرعة طلعت نسخة على المفاتيح ورجعت بسرعة وحطيت المفاتيح مكانها برضه من غير ما حد ياخد باله. وبعد كده عملت ايه؟ بعد كده استأذنت أنا من كريم بحجة إن أنا عندي صداع جامد، ومجرد ما نزلت اتصلت بواحد صاحبي سواق عربية نص نقل كان قبل كده جه معايا بالعربية عشان ننقل الأنتريه قديم من الفيلا بتاعت سامح، لأن سامح كان كلفني وقتها أجيب عربية نص نقل عشان ننقل الأنتريه. فجبت صاحبي السواق اللي اسمه حربي ده، ودي كانت أول مرة أدخل فيها فيلا سامح. ويومها بيه شفت أنا وحربي السواق التحف القديمة والفازات واللوحات الغالية قوي دي، فاتفقنا على سرقتها وأجلنا تنفيذ الموضوع ده لغاية ما نلاقي الفرصة المناسبة. وبعد ما اتصلت بحرب السواق جالك بعد قد ايه؟ مفيش يا بيه، تلت ساعة وكان عندي. ورحنا على الفيلا عدل وفتحت الباب الخارجي ودخلت وفتحت كمان الباب الداخلي ونورت النور وبدأت أطلع في التحف والأنتيكات حاجة حاجة أحطها في العربية، والحاجات التقيلة كان حرب السواق بيساعدني في نقلها. وبعد كده قبل ما امشي اتعمدت اكسر الباب الداخلي عشان لما يكتشفوا السرقة يعني ما يجيش في بالهم ان اللي فتح ده كان معاه نسخة من المفاتيح. طب ومين كان هيفكر اصلا انك انت بالذات معاك نسخة من المفاتيح؟ من باب الاحتياط يا بيه. لاني خفت لا يكون حد شافني في الحفلة وانا برجع مفاتيح سامح لمكانها. الشاهد اللي ساكن في الفيلا المقابلة قال انه لمح حاجة زي مطوة في الجيب الخلفي بتاع بنطلونك. مطوة؟ المطوة دي عطاها لي حرب السواق وانا داخل الفيلا من باب الاحتياط يعني. وديته الحاجة فين؟ وديناها في مخزن في محرم بيه. حربي معاه مفتاحه يعني على بال ما نقدر نتصرف فيها بعد ما الجو يهدى يعني. وشريكك في الجريمة اسمه ايه بالكامل وساكن فين؟ اسمه حربي كامل يا بيه وساكن في العصافرة قبلي. سؤال أخير، انت ليه عملت كده يا صبحي؟ ليه تسرق صاحبك اللي في يوم من الأيام أمنك ودخلك بيته؟ المخدرات يا بيه، المخدرات هي اللي خلتني أمد إيدي وأسرق. المخدرات وهي دي آخرة المشي مع أصحاب السوق. حربي كامل، عايز تقول ايه يا حربي بعد ما اعترف صبحي سعيد شريكك في الجريمة بكل التفاصيل؟ هو صبحي. ايوه يا حربي، صبحي اعترف بكل حاجة. قال انكم كنتم متفقين من فترة بس كنتم منتظرين الفرصة المناسبة. قال انك رحت معاه وارتكبت معاه جريمة السرقة وانك اديته المطوة وهو بيدخل الفيلا لمواجهة اي ظروف. بس يا بيه انا ايه رأيك في الاوصاف اللي قالها الشاهد اللي ساكن في الفيلا اللي قصاد الفيلا اللي انتوا سرقتوها؟ الاوصاف اللي بتنطبق عليك تماما انت وصبحي شريكك في الجريمة. عندك حاجة تانية تقولها؟ لا يا سعادة البيه، حاول ايه؟ حصل يا سعادة البيه، بس صبحي هو اللي وزني. ايوه هو اللي وزني. الله يخرب بيتك يا صبحي، الله يخرب بيتك يا صبحي. ربنا ينتقم منك. ضيعتني وضيعت مستقبلي وسمعتي وسمعة أهلي وناسي. دلوقتي بس افتكرت مستقبلك وسمعتك وسمعة أهلك، كان فين عقلك؟ منك لله يا صبحي، منك لله يا صبحي. وهكذا يا حضرات المستشارين اعترف المتهمان تفصيليا بارتكابهما جناية السرقة، تلك الجريمة التي ارتكباها ليلا وكان أحدهما حاملا سلاحا. لذلك نطلب توقيع أقصى عقوبة عليهما والمنصوص عليها بنص المادة 316 من قانون العقوبات. منوعات الراديو، بعد الاطلاع على حصريات الأوراق درامية وعلى مواد الاتهام، وبعد سماع مرافعتي النيابة والدفاع، وبعد المداولة قانونا، حكمت المحكمة على المتهمين صبحي سعيد عبد الغني وحربي كامل رشوان بالسجن لمدة 7 سنوات لكل منهما. رفعت الجلسة. محكمة! فتحت الجلسة وهي مخصصة لمرافعة النيابة.
فلتتفضل. هيئة المحكمة الموقرة. قضيتنا اليوم من القضايا حديثة العهد بالمجتمع، وإلى الآن لم نعرف إلى أي مدى سيكون استفحالها ومدى تأثير نتائجها على البنية الاجتماعية بل والسياسية والدينية. لن أطيل على سيادتكم، حيث بدأت أحداث هذه الواقعة برنين التليفون في وقت متأخر من الليل بمنزل الدكتورة مكارم الصفتي. ألو. مساء الخير يا طنط، أنا أسفة قوي، واضح إن أنا صحيت حضرتك من النوم. خير يا بسنت، مالك يا بنتي؟ أصل إحنا دلوقتي الساعة 3 وطارق نزل من عندنا الساعة 11 وقال لي أول ما هيوصل هيكلمني على طول، لا اتكلم ولا الموبايل بتاعه بيرد. والله أنا نمت بدري وما حسيتش بيه رجع إمتى. دقيقة واحدة هشوفهولك. مش موجود يا بسنت. ما رجعش لحد دلوقت ولا بيرد على الموبايل، وبعدين بقى في القلق ده. الغايب حجته معايا يا حبيبتي، وإن شاء الله خير. أول ما يرجع هخليه يكلمك. يا ريت وحياتك يا طنط. باي باي. أكيد متخانقين وحب يقلقها، بس ده بيقلقني كده معاه. رنات وما بيردش، وبعدين معاك يا طارق. أحاول تاني. إيه ده؟ أنا زي ما بكون بسمع رنات الموبايل بتاعه. الله، ده صوت الموبايل بتاعه قريب من باب الشقة. يكونش الموبايل وقع منه وهو ما خدش باله. ايه ده؟ طارق طارق، وايه الدم ده؟ ابني. احنا بنتمنى نجاح العملية لطارق عشان يقوم لنا بالسلامة ويقول بنفسه مين اللي عمل فيه كده. زي حضرتك ما سمعت من الدكاترة، الأمل في نجاح العملية ضعيف. وده حبيب قلبي دماغه اتهتكت من شدة الضربة. يعني حتى لو العملية نجحت محدش يعرف ممكن تكون توابعها ايه. يعني اللي وجه الضربة لطارق قاصد قتله، أو في أسوأ الفروض إصابته بعاهة مستديمة. دكتورة مكارم، حضرتك بتتهمي حد معين بمحاولة قتل ابنك؟ هتندهش لو قلت لك إني بتهم نفسي. ومش هندهش إطلاقا لو قلت لي إزاي. أنا كان عندي إحساس إن في شيء عنيف هيحصل حواليا. طيب ما نفك اللغز ونوضح أكتر. أنا في رأيي إن العنف دايما بيبقى نتيجة وعمره ما كان سبب، واللي حصل لطارق أكبر تفسير لوجهة نظري. كلام نص واضح. خلينا في جزئية التوقع. حضرتك توقعتي قتل ابنك أو محاولة قتله بناء على إيه؟ بناء على 3 حاجات خاصة بيا، وال3 حاجات دول سببوا لي مشاكل مع طارق، وسببوا لطارق مشاكل مع الناس، وكانت النتيجة الشروع في قتله. بدل ما نلف وندور يا ريت نبقى أكثر تحديدا. تقصدي إيه بال3 حاجات الخاصة بيكي؟ ومين الناس اللي ليهم مشاكل مع طارق؟ أنا هحكي لحضرتك التفاصيل الخاصة بحياتي أنا وطارق، يمكن تقدر تفهمني أكتر. طيب اتفضلي احكي. عندك ربع ونص مشاكل ومعاك ربعين فيشه وطحال. عاوز طبق لسان وشوربه واحد مكرونه. عينيا، وما تنساش الجوهره ونص كرة وفتة بالعساعيس. جعان يا معلم حمدون. انت فين يا شلوفه؟ حد خطفك ولا ايه؟ بقول لك جعان، هتوكلني ايه؟ خلص اللي انت عايزه، بس هتدفع ولا زي كل مره؟ زي كل مره، بس الاول اديني الشندوتش شوربه اتصبر بيه. طب بص يا شلوفه، عربيه السقط وصلت اهي، هتروح تنزل اللي عليها وبعدين تعالى خد اللي انت عايزه. انت تؤمر معلمي. هات يا ولا راس العجل اللي شبهك دي. ايه ده؟ مش تحاسب ياما كده يا حمار؟ غرقتنا دم ووساخه بالقرف اللي انت شايله ده. امشي غور من هنا يلا. طب ما تزعقش، ايه يعني خبطت في وشكم غصب عني؟ انت حيوان
والمفروض انك ما تتسابش كده، لازم تتحبس في مصحة ولا في سجن ولا في اي داهية حتى. يا حيوان، رميت عليا معدة البقرة. عاجبك كده يا حمدون؟ يعني اعمل فيك ايه انت والمصمت بتاعك ده؟ مش كفايه الريحه والزحمه، كمان بتشغل هطل وقلالات الادب. حقك عليا يا دكتور طارق، انت وخطيبتك حقك عليا. حضرتك سيدي العارفين ان شلوفه مش متظبط، وليس على المجنون حرج. نعم يا اخويا، يرمي الزباله بتاعتك في وش الناس ويغلط فيهم وكمان بتدافع عنه. على العموم نهايه القرف قربت، ويعني بقى قربت ولا بعدت انا ما بتهددش. حضرتك عاوز تقبل اعتذاري اقبله، مش عاوز انت حر. وست والدتك هي اللي جابت شلوفه هنا، وهي برضو اللي مخلياني موجود هنا، يعني كلامي وكلامك يبقى معاها. ما اقدرش امشي شلوفه من هنا، اوديه فين؟ هرجعيه المستشفى تاني يا طنط. جرى ايه يا دكتوره بسنت؟ ما انت عارفه المستشفى فيها اللي مكفيها. بس حضرتك كنت المديره وممكن تحجزيه فيها تاني وتريحينا منه. الارقام بتقول ان اسكندريه فيها 100,000 مريض عقلي ونفسي، لهم مستشفى واحد فيه 850 سرير بس، ويا ريت المستشفى ده مخصص لاسكندريه واحده. لا، ده ال5 محافظات، اقليم غرب الدلتا كله. ولا بيحصل ان بعد فتره شلوفه واللي زيه المستشفى بتضطر ترميهم في الشوارع زي القطط والكلاب الضاله. بس هو بالشكل ده بيستحل لنفسه حاجات كتيرة جدا تحت حماية حضرتك، يعني ممكن يرتكب كوارث وتتورطي حضرتك فيها. اطمني، شلوفه ما منوش خطر، وإلا ما كنتش تحملت مسؤوليته وجبته هنا. وبعدين اللي حصل منه النهارده ممكن يحصل من اي حد. انا مش شايفه الموضوع مستاهل يعني. لا يا ماما، الموضوع فعلا يستاهل، ولازم حضرتك تاخدي موقف، مش بس من الناس اللي كانوا مرضى عندك، لا، ومن الناس اللي مشغلينهم كمان. بصراحة بقى حضرتك طيبة جدا يا دكتورة، حد يبقى عنده مساحة بيت زي ده وفي موقع حيوي زي ده، وحضرتك دكتورة وابنك دكتور وكمان هيتجوز دكتورة، وبدل ما نستفيد من الأرض في بنى مستوصف أو مركز طبي سايبينها لمصمت مخلفات حيوانية. هي المسألة كده، شلوفة هو المدخل لموضوع البيت. اوعى تفتكروا اني مش عاوز اعمل حاجة فيها مصلحتكم او اني عاقبة في طريق طموحكم، لكن اللي دايما بيحوشني الحس الإنساني، العشرة، الماضي الطيب. كل وقت وله ناسه يا طنط. حضرتك اكتفيتي بالوظيفة في مستشفى المعمورة وكنت بتدفعي للمرضى من جيبك، ورفضتي تشتغلي في مراكز خاصة، لكن احنا زماننا مختلف، زمن الفرصة الواحدة اللي لو ما اتمسكتش تطير، وتطير معاها الأحلام، والفرصة دي معانا في قبضة ايدينا. المصمت والشقة اللي فوق نراضي أصحابهم بأي مبلغ ونهد البيت ونبني مستوصف أو مركز طبي أو مستشفى خاص نخدم بيها أهالي الحي والأحياء اللي جنبنا. هو ده الاستثمار، هي دي التنمية، المنظومة الصحية الشعبية. اشتراكات علاج أسرية، دفاتر علاج شركات ومؤسسات، توأمة مع التأمين الصحي. خلص لنا حضرتك موضوع المصمت، وإحنا من تاني يوم بالاشتراك مع المساهمين هنهد البيت القديم. احنا حاسين باللي انت فيه يا دكتورة مكارم، من حقك تدوري على مصلحة ابنك ده مهما كان وحيدك وقدامه المستقبل كبير، لكن اللي يشوفه حمدون هو اللي يصير. أنا مش عارفة أبدأ معاك بكام وإزاي، صدقني الكلام تقيل على لساني. أمال يا دكتور، دي عشرة وعمر. ده حمدون كان صبي في المصمت، وكان والدك الله يرحمه مطلع له شهرية عشان يوديك ويجيبك من المدرسة، وبعد كده أهو كبر واشترى المصمت، وانتي بقيتي دكتورة قد الدنيا ولسه ولا الإخوات. لكن بقى المصلحة تغلب. إذا كانت العشرة متقالة لسان حضرتك يا دكتورة، أنا بقى العشرة والمطرح مدوبين الكلام في حلقي. بتسأليني تبدأي معايا بكام وإزاي؟ أجاوب بإيه؟ المكان ده وطني والمصمت بطاقتي، أساوم على عمري واسمي وسمعتي. حتى لو وافقت، إيه هو التمن؟ حق يا حمدون، هو الوطن بيتباع بإيه؟ بالخيانة. والعمر لما بيتاخد يبقى لنا إيه؟
ما يبقالناش إلا الموت. منوعات الراديو والاسم لما يتمسح حصريات درامية. نكتب مكانه ايه؟ مسح الاسم عدم. السمعة لما تضيع هنكسب ايه؟ الذل. كفاية يا حمدون، كفاية انت ونعيمة. انا ما طلبتش المستحيل، وبعدين ياما ناس كتير عملت مشاريع وهدت وبنت، بس حظك ان صعب ويمكن كمان ممنوع يبقى مدخل مركز طبي او مستشفى في مصمت، فقلنا نعوضك عن مساحة المصمت ده. مش هعرف ارد عليكي باكتر من اللي قلته يا دكتورة. مش فاهم اللي انت بتقوله ده فيلم عربي؟ وطن ايه وعشرة مين؟ انا خلاص اخدت موافقة المساهمين، ومجلس ادارة جمعية خدمات الحي هتتبنى الموضوع وكله متظبط. يا دكتور رأفت، انا كده عملت اللي عليا تجاه امي وتجاه حمدون. كون بقى ان هو بيعمل الشويتين بتوعه علشان يوصل لاكبر سعر او علشان يفضل المصمت ويتوقف المشروع، فده كله خلاص كلام ما عادش ينفع. ما انا قلت كده من الاول، بلاش دخلات البر والاحسان دي، نلعبها خنق اداري، يا طلع في الروح وخلع يا اما خاف وسلم. ما هو برضو الموضوع ده مش سهل يا دكتور. وهتصعبه ليه؟ انا وهو في الهوا سوا، بس اللي يفرق ان هنا صيدلية وهناك مصمت. طول ما عندك مكان تجاري روحك في ايد الضرايب والتأمينات والصحة والإزالة والحي. طيب وافرض ان موقفه سليم ومحدش قدر يصطاده؟ يا دكتور طارق محدش يعرف يصطاد سمكة شقية. دايما اللي يقع هو الطيب الواضح النظيف سهل جدا تلوثه. اعتبرني موافق على كل اللي تعمله بخصوص المصمت. وكمان عارف هتقول ايه. موضوع الشقة اللي فوقكم اطمن، دي طبخة مستوية، دلوقتي هعرف طلباتها. سلام يا دكتور. كده يا دكتورة مكارم بدأت الرؤية تتضح. مين مع الدكتور طارق ومين ضده، وإيه هي مشاكله مع الناس، ومين اللي حاول أرجوك ما تحملنيش مسؤولية اتهام أي شخص. أنا لسه مصر على اتهامي لنفسي، وأنا مصر إني أعرف منك تفاصيل أكتر وناس أكتر، وبرضه هعتبر حضرتك متهمة لنفسك، رغم إن ده مصطلح جديد علينا، إلا إذا ثبت عكس كده. أعتبر اتهامي لنفسي ده تحليل نفسي للقضية وللشخصيات اللي فيها. أكيد في نتيجة هنوصل لها، وأنا ما عنديش مانع، وسعيد جدا بتعاونك اللي ممكن يأثر علينا مسافة التحقيق. لكن أنا عندي سؤالين، واحد منهم قديم والتاني جديد. إيه هما السؤالين؟ الأولاني هو الثلاث حاجات اللي حضرتك قلتي إنهم مرتبطين بيكي وكان ليهم دخل بموضوع الحادثة. إيه هما الثلاث حاجات دول؟ أولا شغلي أنا كطبيبة أمراض نفسية وعصبية. أنا رفضت أن أستخدم من قبل المراكز الخاصة اللي بتمص في دم المريض، وده اللي وقف عائق أو حائل بيني وبين رغبة طارق في هدم البيت. ثانيا انتمائي للمكان اللي عشت وتربيت فيه وللناس اللي فيه، وصعوبة التفريط في الأرض وفي الناس خلاني عاجزة عن إني أخد موقف محدد بين ابني من ناحية وانتمائي من ناحية تانية. قصد حضرتك إن طارق لما لقي موقفك كده تمرد وبدأ يتصرف لوحده أو بالاشتراك مع المجموعة اللي هتشاركوا في المشروع، وده طبعا خلق خصوم أو تدخل لناس كتير. وثالثا يا دكتورة؟ ثالثا كياني وتكويني الفكري والإنساني. بمعنى إيه يا دكتور؟ المعنى هتعرفه يا سيادة الوكيل لما أكمل بقية الحكاية. اوعى ايديكي سيبيني، انا داخل الدكتور رأفت، مالكيش دعوه بيا. دكتور رأفت جوه مريح شويه. استنى يا شلوفه، طب انا هناديله. ايه يا شلوفه عامل دوشه ليه؟ جورجيت مش عايزه تدخلني، هو مش النهارده ميعادنا يا دكتور؟ صحيح انا ناسي، لكن انا فاكر. جورجيت خليك انت مع الزباين بره. ايه يا شلوفه، البرشام بتاع المره اللي فاتت ريحك؟ أوي يا دكتور، ده خلاني ضحكت كتير لغايه لما وشي فلق. عاوز منه تاني؟ يا ريت والنبي يا دكتور رأفت. ماشي يا شلوف، انا هديلك منه مع ان تمنه غالي،
بس أنا عشان بحبك مش هاخد منك فلوس. الله يخليك، ما انت عارف البير وغطاه المخروم. خد يا شلوف البرشام اهو. بس انا عاوز منك طلب صغير قد كده. اوامرك طلبات يا عم رأفت. عم رأفت؟ ماشي. انا عاوزك تعرف عم حمدون بيتكلم مع مين لما بيدخل مكتبه، او لما بيتكلم عن المصمت بيقول الكلام لمين. يعني عايزني جاسوس يعني؟ لا مش بالظبط. بص، اعتبرها صحوبية. مش انا بديلك البرشام اللي بيريحك؟ وانت عاوز مني الاخبار اللي بتتعبك؟ سهلة يا ابو رافت، من بكرة انا الدش بتاعك. ولا كفاية عليك الوصلة. الرب بقى يسامحني يا ماما نعيمة، ما هو انا كمان ما كنتش اقدر اسمع كلام زي ده وما اقولهولكيش. هو انا ليا حد في الدنيا غيرك انتي وبابا حمدون؟ لا والله أصيلة يا جورجيت يا بنتي. احنا ربنا حرمنا من الخلف، لكن شاءت الظروف ان والدك ووالدتك الله يقدس روحهم ماتوا ورا بعض، وفضلتي انتي عشان تملي علينا الدنيا انا وعمك حمدون. الله يطول في عمركم. انا كمان لما رأفت بيفتح معايا موضوع سيبان الشقة ما بدلوش عقد نافع زي ما فهمني بابا حمدون. اوعي يا جورجيت، الشقة بتاعتك زيها زي المصمت. وانتي جوه عننا الاتنين قاعدين، فضلتي قاعدة معانا، مشيتي معانا. طبعا، وانا ليا حد في الدنيا غيركم؟ واذا كان على رأفت انا بحاوده عشان لقمة العيش. تبيع يا جورجيت ابيع، تتنازلي يا جورجيت افكر، لكن الكلمة كلمتكم. يسلم بقك يا جيجي يا حبيبتي. وانا باذن الله يا بنتي لما يجي عمك حمدون هقول له يحرص من شلوفة ويتصرف مع رأفت بطريقته. كل يا شلوفة كل، دي كوارع بتلو تتبلع لوحدها بالهنا والشفا. الله يكرمك يا معلم حمدون، انت دايما مشبعني. عيب ما تقولش كده، انا زي ابوك يا شلوفة، بس خلي بالك انا بحبك عشان انت جدع وخدوم، وعمرك ما قلت لي على حاجة لا. ما اقدرش اقول يا معلم، لو قلت لا هجوع. لا بس خلي بالك من نفسك، المكان هنا فيه ناس وحشة كتير، اوعى حد يستغلك في حاجة كده ولا كده، اوعى شلوفة. ما تخافش يا معلم حمدون، انا صاحب لقمتي ومزاجي وبس. ايوه كده، اهو كده انت راجل جدع. خد بقى 5 جنيه اهي اتفسح بيها. 5 جنيه اتفسح بيها؟ خيرك سابق يا عم. يا عم انا بطلت اركب مراجيح من زمان. يعني خلاص تعبت يا نعيمة، كل يوم والتاني بتوع ضرايب وراهم بتوع الحي، بتوع الصحة والتأمينات، مش ملاحق. ما كانش العشم يا دكتورة مكارم؟ لا اوعى تجيبي سيرتها على لسانك، انا عارف السم بيتبخ منين، وربنا ان شاء الله هينصرني. حمدون، انا كنت عاوزة كده اشور عليك بحاجة. خير يا نعيمة، في ايه؟ كنت عاوزة اقول لك ان طالما الموضوع يا اخويا دخل في ضرايب وصحة وغيره، واحنا خلاص كبرنا، وانا ربنا حرمني من الخلف، يعني بعد عمر طويل المصمت ده لو فضل مصيره هيكون ايه غير القاف؟ فايه رأيك بقى لو بعته على حياة عينك، وهي الدكتورة وابنها اولى من الغريب؟ أنا مش عنيد ولا طماع، بس بحب الدنيا وشغلي ومطرحي، ربنا مديني الصحة والعافية، أفرط ليه؟ ايه الزمن الغريب ده، ما فيهوش غير بيع وشراء. يفتح الله نعيمة، مش هبيع ويانا الدكتور طارق وشلته. ممكن تقبل مني الهدية دي؟ ايه ده؟ دبلة خطوبتنا؟ بتهديني بيها؟ ده تقليد جديد ولا ايه؟ بالعكس، ده تقليد قديم قوي يا دكتور. الواحدة لما تزهق من خطيبها، لما تمل، لما تصبر أكتر من اللازم، بيجي لها وقت وبمنتهى الهدوء تخلع الدبلة وترجعها له تاني. في ايه يا بسنت؟ في ايه؟ اتكلمي، حصل حاجة مني زعلتك؟ أنا لما وافقت على الارتباط بيك
نص الموافقة كانت مبنية على طموح وحسابات، ونصها على مشاعر واحترام. لكن للأسف بقى انت عاجز يا طارق، وانا طول عمري ما احبش اضيع وقت. ما اقدرش استنى اكتر من كده. الارض والمصمت والكلام ده انا ما اقدرش. افرض ان المشروع ده فشل، اتجوز دكتور بيشتغل في مستشفى حكومي؟ سوري، اسفة، انا اتربيت على مستوى معين وعندي طموحات لازم احققها. ما انفعكش يا طارق، صدقني ما تضيعش وقتي. بس انا بحبك من زمان وما اقدرش ابعد عنك بالسهولة دي. وبعدين كمان موضوع الارض قرب ينتهي. رأفت معرض حمدون لضغوط اعتقد انه مش هيقدر يستحملها. تعتقد؟ لسه بتعتقد؟ انا خلاص قلت اللي عندي، وارجوك ما تحاولش الفترة دي انك انت تتصل بيا تاني، عن اذنك. اتصرف يا رأفت، بس انت عنيدة ولما تنوي على حاجة ما بتتراجعش عنها. هتصرف يا طارق، بس سيبني افكر وقريب هنلاقي الحل. وحاول تتصل ببسنت، ها؟ لاني لو قلت لماما ممكن ما تصدق وتصور في بسنت. انت عارف موقفها من الجوازة دي. حاضر يا سيدي حاضر، انا هعمل كل اللي يرضيك، بس يبقى افتكرني بقى لما ربنا يديك وتبقى صاحب مستشفى. يعني هو انت هتقف تتفرج؟ ما انت ليك فيها. بس خلص انت بس. حاضر يا طارق، هخلص. أستاذ بدر. أهلا جورجيت، ازيك؟ أنت فين يا أستاذ بدر؟ كده برضو سايب عمك حمدون بيتبهدل ويواجه عصابة لوحده؟ ايه الكلام اللي انت بتقوليه ده؟ انا ما اعرفش حاجة. تعالي في اوضه المحامين واحكي لي. أخيرا افتكرت إن ليك عم. ما تظلمنيش يا عمي، الذنب مش ذنبي. انت عارف العلاقة طول عمرها عاملة ازاي بين أمي وأبلة نعيمة. ده نصيب يا ابني، دي قدرة ربنا وحكمته. يعني نعيمة كانت هتقطع رجلك لو كنت بتزورني؟ انت واخد عنها فكرة غلط. ده بيت عمك، فاهم؟ وهيفضل مفتوح لك في أي وقت. ربنا يديك طول العمر يا عمي. ايه حكاية المصمت والمشاكل اللي عليه دي؟ مين اللي قال لك يا بدر؟ لا اللي قال لي بقى يا عمي. ايه الحكاية؟ شوف يا بدر يا ابني. جرى ايه؟ انت بتهددنا يا بدر ولا ايه؟ انا مش بهددكم، بس بحذركم، ابعدوا عن عمي. نبعد عن عمك ولا عن المصمت؟ قصدك ايه؟ القصد انت عارفه، من مصلحتك المصمت يفضل زي ما هو لغاية عمك ما يموت وتورث نصيبك. انا مليان ومش مستني موت عمي. كلامه لازم يتقال كده، لكن وقت ساعتها العين هتفنجل والجيب هيتفتح. ده مصمت بمساحة الأرض. برضو ما حدش منكم هيقدر يهوب ناحية عمي، وأنا من النهاردة بالمرصاد وبالقانون. وإحنا كمان بالمرصاد وبالقانون. ماشي يا دكتور طارق، العين بالعين والسن بالسن والبادي أظلم. كده حضرتك فعلا حليتي اللغز وساعدتينا في إننا نمسك أول خيط ممكن يوصلنا للجاني ده، بعد إذنك، إلا إذا كنت لسه مصرة على إنك المتهمة. يعني وجهة نظري وصلت لك يا فندم؟ طبعا وصلت. حضرتك الدايرة اللي طلع منها خطوط صعدت من الموقف، لكن قدرتك على تحليل نفسك خلتك تشعري إنك السبب في الحادثة دي. بالظبط كده يا حضرة الوكيل، أنا كنت سبب غير مباشر. أهو دلوقتي أقدر أطمن على طارق. تقدري طبعا، بس ثقي إننا هنحتاج حضرتك تاني، لأن التحريات كده ابتدأت، لكن التهمة لسه ما ثبتتش على شخص معين. أنا تحت أمر حضرتك في أي وقت. أنا ما قتلتش طارق، بالعكس أنا أكتر واحد يهمني إنه يعيش. أنا بعتبر نفسي شريكه، يبقى ليه أفكر في التخلص منه؟ مفيش سبب واحد يخليني أعمل كده. لو أي واحدة زعلت من خطيبها وفكرت إنها تقتله كانت الدنيا نصها خلص ومن زمان. وهي القطط بتاكل عيالها. طارق ده زي ابني، والمصارين في البطن بتتخانق لكن بتضمها بطن واحدة. ايه اللي ممكن استفيده من محاولة قتل طارق؟ انا طول عمري بعيد عن عمي.
حسبي الله ونعم الوكيل. أنا مستعد أتنزل عن المصمت وببلاش دلوقتي، بس الدكتور طارق يقوم بالسلامة. ده لا حط إيده في جيبي وسرق رزقي ولا خطف لقمتي، ده عرض مشروع بما يرضي الله. أو ما أقتله ليه؟ أخيرا اعترفت يا شلوفة. الحبل الصغير اللي دايما بتربط بيه وسطك لقينا حتة منه جنب مكان الجريمة. ايوه، انا ضربت طارق عشان بحب حمدون. كذب. شلوفة كان مريض عندي بمرض عقلي وتعالج لمدة طويلة. لازم يكون ورا الجريمة حد تاني استخدم شلوفة. أيوة، أنا اللي طلبت من شلوفة إنه يقتل، بس ما يقتلش طارق. أمال يقتل مين؟ يقتل حمدون. أيوة، طلبت منه يقتل حمدون. هوت رأفت، أخدت منه برشام وفلوس، بس أنا ما قدرتش أقتل حمدون عشان هو اللي بيوكلني ويشغلني، لكن طارق بيضربني وعاوز يهد البيت. ضربته على راسه بالحديدة. الدكتورة أكيد هتسامحني. بعد الاطلاع على الأوراق وبعد سماع مرافعة النيابة والدفاع وبعد الرجوع إلى مواد قانون العقوبات، حكمت المحكمة حضوريا على المدعو رأفت عبد العظيم سليمان بالسجن لمدة 1 سنة نظير تحريضه على القتل، كما تأمر المحكمة بإيداع بدوي متولي السيد وشهرته شلوفة في المصحة النفسية لبيان مدى صحة قواه العقلية. رفعت الجلسة.